من يومي ادعس اي احد يجي في طريقي وهم يدروا، قالوا اعدائي كثار، يا شيخ خليهم يسروا، ترى في ميزان الرجال كل اللي قدروا، قدر اي واحد فيهم اني اعتلي ظهره. اركب اعدائي كما تركب الفرس، اجلد ادبارهم جلد كالاسد اذا افترس. غضنفر مني الكر، منهم الفر، كاني عمهم صدام اطرهم بيدي طر. انا على الله ابغى الشوارب. نابتة على فروج نساء، شوف افعالهم وقارب، ما ظلمتهم في وصفهم، انغمس وسطهم ويذوقوا ضرهم واطلع سليم pussies لانهم. واحد حفرة يتعباله في الخزان، واللي ينزل لي diss قبل كم يوم من رمضان، واللي هايط في النت بس في الشارع انهان. ايش الهرجة؟ اعدائي سناديل يا man، كاني توباك في الساحة وماني محصل بيجي، ماني محصل hit. ماتوا الرجال وبقي وراعين وبزران، مالوا الراب ذول السلابة، كلهم حباحب يسوقوا المعلمة الكذابة، ولهم لم يقول انه سحابة، اية سحابة؟ وانت يوم تمسك قلم تبدأ ترقع في الكتابة. اقول لو فيكم رجل يجي ويتدعس، قال لي بيتزا، بيتا، شيتا، باربس، شيخ في القوافي هزيل. امشي على المسطرة، تراك قاعد تميل، لا تدخل مجزرة وتطلع منها قتيل. ما راح تنحط في الشنطة، حدك تتربط عندي بحب الغسيل، لان اللي زيك ماله دية، ما هي من باب العبودية ولا باب العنصرية. عنتر شجاع العرب كانت امه حبشية، بس انت مملوك وضيع، ما تلق عليك الحرية لانك ذمة لو من جد.